الله يحييكم جميعا، يا مرحبا. احنا اليوم في استديوهات عمان TV، وان شاء الله دقائق وبنبدا في برنامج همك همي. احنا متواصلين على 569 33 77. انا بكيف لما بيجينا سؤال، بنبسط لما بيجينا سؤال. هات يا احمد ركب. بكون مبسوط لما بيجينا سؤال فكري، لانه بيفيد الناس وبيفتح افاق. فعشان تكسبوا اجر، اللي عنده سؤال هيك مرتب بتكسبوا اجر بالسامعين الحاضرين. الله يحييكم جميعا، يا مرحبا.